السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصريحات جديدة لأبي أحمد. انتهت فرص التسوية السلمية مع العدو الأكبر، وهذا هو المصدر حتى لا يسأل أحد يقول أين المصدر. أهي موقع روسيا اليوم. هنقول التفاصيل ومن هو العدو الأكبر وماذا يقصد بانتهاء التسوية السلمية مع العدو الأكبر. إذن أثيوبيا مقبلة على حروب وقلاقل ونزاعات. اشتركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت حتى تصلكم كل التقارير عن هذا الخبر. انتهت فرص التسوية السلمية مع العدو الأكبر كما ترون، وهذا هو الخبر منشور اليوم منذ دقائق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما شفنا العنوان، أبي أحمد بيقول انتهى التفاوض مع العدو الأكبر. التفاصيل الآن. قال رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد إن رسالة حكومته لشعب تيجراي كانت واضحة. عايز أقول لكم قبل التفاصيل. في الفيديو هنشوف تدخل تركيا وتدخل روسيا ضد شعب تيجراي، لأن شعب تيجراي بدأ يسيطر على مفاصل الدولة الإثيوبية. هم 3 مقاطعات في للأمهرة، بدأ يفصل المقاطعات بعضها عن بعض وبدأ يسيطر على المدخل الرئيسي، وبدأ دلوقتي في تطورات خطيرة جدا في اثيوبيا، فهي داخله على حرب اهليه عنيفه تتدخل فيها روسيا وتركيا، وبالامس شفنا قطر. فالموضوع اكبر، يعني بقى كبير جدا، ويعني بقى فرصه كبيره لشعب بني شنقول يتحرر الان، وهنقول كل التفاصيل على ما يحدث الان على الارض في اثيوبيا. قال رئيس الوزراء الاثيوبي ابي احمد ان رساله حكومته لشعب تيجراي كانت واضحه، حيث رغبت في تجنب الصراع. في سبيل تحقيق ذلك قررت وقف إطلاق النار على أسس إنسانية. وأوضح أبي أحمد في رسالة نشرها عبر حسابه على مواقع التواصل الاجتماعي، وكذلك موقع روسيا اليوم نوه عنها، ومواقع كتيرة وأماكن كتيرة اتكلمت عن الموضوع وليس مزيف. أوضح في رسالة نشرها على حسابه على مواقع التواصل الاجتماعي أن هذه الأسس شملت السماح بالاستفادة من موسم الزراعة وإمدادهم بالمساعدات، مضيفا أن ذلك حدث رغم علم الحكومة بأن السلام سيكلفها شيئا. وأضاف أن هذه آخر فرصة لتسوية الأمر بشكل سلمي، حيث يدفع الطرف الآخر نحو الصراع ويقود الأطفال والشباب إلى تعاطي المخدرات. ده كلام أبي أحمد. وبالتالي على قوات الدفاع التزام أخلاقي لإنقاذ هؤلاء. هو داخل ينقذهم، يعني داخل ينقذ شعب تيجراي. وقال ما دفعنا لشعبنا لم يؤتي ثماره بعد. ما دفعناه لشعبنا لم يؤتي ثماره بعد. هذا المجلس العسكري يثبت أنه العدو الأكبر لإثيوبيا، يقصد جبهة تحرير تيجراي، وصفها بالعدو الأكبر لإثيوبيا. ولسوف نتحد ونفككه من أجل كل شعبنا، مشيرا إلى أنه من ناحية نعمل على تسهيل المساعدات الإنسانية، ومن ناحية أخرى نحبط هجوم الأعداء الخارجين والداخلين. لقد دخل المجلس العسكري إلى الكهف وهو يبكي لوقوع المجاعة. وأضاف عندما تم إعلان وقف إطلاق النار لأسباب إنسانية من أجل الناس، تخلى المجلس عن أجندة المجاعة وبدأ في شن الحرب، والمجتمع الدولي نسى أنه كان يتحدث عن المساعدات والمجاعة، واختار التزام الصمت حتى عندما تعلق الأمر بالأطفال. هذا هو البيان الذي أصدره أبي أحمد. وهنا بيقول لك احنا سوف نشن يعني حروب على تيجراي. وعايز اقول لكم يعني موضوع تاني مهم جدا، ان تركيا بدأت تساعد على مواقع التواصل الاجتماعي او مواقع مهمة، ذكرت ان تركيا تدعم الجيش الاثيوبي ب10 طائرات دون طيار وفنيين لتدريب قوات ابي احمد. والكلام ده جبناه منين؟ اكدت وكالة نوفا الايطالية
دعم تركيا للجيش الإثيوبي ب10 طائرات حربية مسيرة، وقالت أن أديس أبابا تستعد لاستخدام 10 طائرات حربية مسيرة قدمتها لها أنقرة. وكشفت الوكالة الإيطالية تصنيع تركيا لمزيد من الطائرات الحربية المسيرة لتقديمها للخدمة ضمن مقاتلات الجيش الإثيوبي في قاعدة عسكرية في إريتريا. احنا عارفين ان مين اللي بيدفع لتركيا ثمن الحاجات دي؟ الحليفين اللي هم ضد مصر، اللي اجتمعوا في ليبيا ايضا ضد مصر. وضمنت القوات الجوية الإثيوبية كذلك طائرات مقاتلة روسية وضمت القوات الجوية الإثيوبية كذلك طائرات مقاتلة روسية الصنع من طراز ميج 23 ومقاتلات سوخوي 27 وطائرات هليكوبتر هجومية. هذا كلام وكالة الأنباء الإيطالية. يبقى ضمت القوات الجوية الإثيوبية كذلك طائرات مقاتلة روسية الصنع من طراز ميج 23 ومقاتلات سوخوي 27 وطائرات هليكوبتر هجومية، ربما جرى استخدامها في الهجمات التي أعلن عنها رئيس الوزراء الإثيوبي أبي أحمد في الفترة الأخيرة ضد شعبه حسب الوكالة. ورصدت نوبة مقاتلات نفاثة تابعة لقوات أبي أحمد تحلق حول مدينة مكلي قبيل مشاركتها في غارات جوية استهدفت المدنيين هناك. وأظهرت صورة الأقمار الصناعية وجود طائرات دون طيار صينية ضمن مقاتلات إثيوبيا. وأكد موقع إريتريا هوب تقديم تركيا الدعم لأثيوبيا من خلال منح أبي أحمد 10 طائرات مسيرة، قائلا أنه جرى تصنيعها في مركز تدريب واستخبارات تابع لوكالة أمن شبكة المعلومات إنسا التابعة للاستخبارات الإثيوبية. وقوات أبي أحمد تدربت على استخدامها، والمدير العام لشبكة المعلومات هو المسؤول العام عن البرنامج، كما أن أبي أحمد يزور الموقع بشكل متكرر. وبدأت إنسا في بناء مدرج مخصص لإطلاق الطائرات دون طيار على بعد حوالي 10 كيلومتر من أديس أبابا. سبق وأكدت تقارير استخباراتية استخدام قوات أبي أحمد طائرات حربية مسيرة في قصفها لإقليم تيجراي من قواعد عسكرية في إريتريا. إذن تركيا دلوقتي بتساعد إثيوبيا بطائرات مسيرة، وعلى حسب الخبر من وكالة الأخبار الإيطالية بيقول إن روسيا أيضا تساعد إثيوبيا بطائرات الميج 23 وطائرات سوخوي. ويعني عايز أقول لكم إن دلوقتي الموضوع بقى واضح. ربما يكون موضوع سد النهضة سبب حرب إقليمية في المنطقة، سبب حرب إقليمية في المنطقة. فهل يعني شعب تيجراي اللي هو 6 مليون وتتدخل كل هذه الدول لصمته أو لسحقه؟ هل العالم واقف بيتفرج على شعب، أو واقف يعني يشوف شعب تيجراي تجتمع عليه دول عظمى مثل روسيا على حسب والوكالة الإيطالية وتركيا، وطبعا انتوا عارفين قطر أعلنت أمس دعم إثيوبيا. إذن في تكتل دولي على إبادة تيجراي، لأن بصراحة تيجراي بدأت تسيطر على مفاصل الدولة الإثيوبية، وبدأ دلوقتي كمان يعني أمور عجيبة جدا جدا بتحصل. تابعوا قناة 7 نيوز ايجيبت حتى تصلوا لكل جديد. تحياتي لكم ظريف الأديب.